السلام عليكم حبايب قلبي، متابعين الطيبين، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله كله بخير يا ربي. رجعت لكم فيديو جديد، اخوكم الشيف محمد سعد. طلبتوا من عندي هواي اسعار الخلاطات واسعار العجانات واسعار الافران، هاي كلها اليوم جمعتها لكم بفيديو واحد. الخلاطات مثل ما تشوفون قدامكم، اي صحيح، كل واحد وسعره والماركة مالته، الصناعة، موجود كل شيء جديد وكل شيء بيه ضمان وبيه صيانة. تمام، أغراضه متوفرة بالسوق، وشركة العذاري هم يجون عندهم صيانة، عندهم فريق صيانة. شنو اللي تحبونه، شنو اللي تطلبونه، راح تلقونه عندهم. تمام، راسلوني على حساب الانستغرام، راح اخلي لكم حساب الفيسبوك، راح اخلي لكم بالفيديو. هاي الافران كلها قدامكم، انا خليت شرح كامل عنها. تمام، الافران الدواره وهاي العجانات والخلاطات كلها، الخط الانتاجي مال الصمون بالنسبة للقطاعه، بالنسبة للكواره، قوالب الكيك، كلها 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 موجودة. شنو اللي تحتاجونه موجود، راسلوني وشنو اللي تطلبونه بيكم خير وتدللون. عنوانهم بغداد، العلاوي، شارع 6، شركة العذاري. طبعا هاي الشركة هي الأولى بالعراق، أول شركة بالعراق، بعدين طلعت هواي شركات، بس الأفضل والأحسن هي هاي الشركة. موجود عندهم ضمان، موجود عندهم صيانة، وكل شيء موجود عندهم. تمام حبايبنا، يلا اترككم الفيديو. حبايبنا مثل ما فهمتكم، احنا بالبيت نحتاج فرن صغير بالنسبة للمشاريع البيتية، بالنسبة للكيك والمعجنات راح نحتاج فرن صغير. هسه وياكم بالفيديو راح انطيكم الاسعار مال هاي الافران، وش قد الحجم مالته وشنو الصناعة مالته. اخوي ابو تالين. شيف محمد، السلام عليكم. وعليكم السلام. يعني اول ماكو، اول نبدي بالبيبي. تمام، ياخذ صينية واحدة 40 في 60، سعره 525,000. عندك هنا هذا القياس 70، تمام، يكون الوجه مالته 133 سنتيم، الارتفاع 55، ونزال كل 89 سنتيم، ربع الامبير كهرباء زائد غاز، يعني اي صرف ماكو. ياخذ يا اما صينية كبيرة 60 في 80 او صينيتين 40 في 60، يا اما اثنين من ذني يا اما هذا. هذا بيه مشعل فوق ومشعل جوا، سعره ب 550,000. عندك هذا مشعلين جوا ومشعل واحد فوق، كان سعره اول ما طرح ب1,000,000، صار عليه اقبال فنزلنا اسعاره، صار ب 700,000 بليت ب 800 حجر، ممكن نوفر لك اياه حجر. الهامر كان سعره 750 دولار، خفضناه. الهامر كمواصفاته الوحيد بيكون لوحة كهربائية واجهزة حماية من ادوبي، صار 900,000 بليت 975 حجر. الذهبي سعر النهائي للبيع 1,000,000، مناسبة مش علين جوا مش على فوق، نفس مواصفات هذا بالضبط، اي فرق ماكو. يعني احسن ما تشتري ب1,000,000 راح تشتري انت ب 700 او ب 800,000. تمام؟ نيجي على القياس 90، بس احنا قلنا 70 ياخذ صينية واحدة 60 ب 80 او صينيتين 40 ب 60. نزلت 90 اللي هو هذا، ياخذ يا اما صينيتين كبار، استاذ محمد تقدر تشوفه تاكد، 60 ب 80 او 4 صواني 40 في 60. مناسبة هناك ربع الامبير كهرباء زائد غاز، هذا 3 طوابق كاملة بهالحجم بهالكبر، امبير كهرباء واحد زائد غاز. منظمة ابو 500 اقتصادي كان مالته بشغل طباخ مال البيت، وامن للبيوت، لا يصير حريق لا مشاكل، اي مشاكل تصير تواصلون ويانا احنا نتلاحق لكم. بس تبقى شنو هذا بي مواصفات نوعيات. هذا السعر، سعر 3 طوابق مالته كان ب 3,600,000، صار ب 3 ملايين، صار ب2,750,000. بعد اكو تخفيضات، يعني الطابق مالته الواحد يصير ب1,000,000 تقريبا. عندك هذا كان 3 طوابق، هذا الكبير 3,900,000، صار ب 3,200، مسوين خصم. هم تنزل الطابق مالته، كل ما تصعد تزيد الفلوس تزيد المواصفات. عندك هذا ابو الاربع مشاعل، هذا مش عليه فوق ومش عليه جوا وحجر. بالمناسبة يقدر هم ينوه عن طريقك انت. وانت ما شاء الله اخونا. رحم الله والديك، الله يخليك. السيد العارفي، هذا الفرن يشتغلون به صمون كهربائي وحجري. يشتغلون به صمون حجري ليش؟ من اربع مشاعل، اثنين فوق واثنين جوا. تشوف؟ بالضبط. لا الكورة ولا مصاريفها ولا مشاكلها. حجر. يسمونه مرتب. يعني تودع موضوع الكوره. هسه انت عندك القريعات، الحسينيين، كل هذا المجال اكيد الشيترات 40 و50. بعد انت نشوف شنو اللي تامر به انت، احنا حاضرين. الله يسلمك، رحم الله والديك. مثل ما فهمناكم اخواننا، بالنسبة للمشاريع البيتية قلت لكم احنا راح نحتاج الفرن لخانة واحدة، نحتاج بالحجم الصغير، نحتاج الحجم الأكبر من عنده شوية، هذا حجم، هذا بعد أكبر شوية. طبعا معجنات بأكملها يشتغلها، مو بس الكيك، مو بس الشرك، مو بس كل شيء يشتغل، كل شيء يشتغل. هذا الفرن هذا يجي من خانة واحدة وخانتين وثلاثة، وكل خانة وسعرها مثل ما فهمتكم بالفيديو. حبايبنا بالنسبة للأسعار مال الخلاطات والحجم مالته والشركة مالته، تمام؟ وتأكدوا ان هاي السلعة درجة أولى، صحيح استيراد، بس استيراد ماركة درجة أولى، مو مثل موجود بالسوق. أبو تالين حبيبي بلشنا بالأسعار. قلت لك هسه اكو صيني واكو ماليزي، هذا الصيني وهذا الماليزي. هذا سعره يطلع ذاك تقريبا 750 الف وشوية اقل. الصيني ب 500 الف. هسه قبل شوي انا من شرحت قلت لك الكل يستورد، بس احنا زينين نستورد بعناية. ليش؟ لان احنا اول ما نطبب هاي الشغلات للعراق اقسم بالله احنا علمنا العالم تستورد. بس باحث بالاخير ايش قمت اسوي؟ قاموا يجيبون خلاطات باسمنا ويبيعون باسمنا. كنت اخلي ال label مالتنا. شركة الإعداد. عافية. والأرقام مالتنا. مع رقمي يعني آخر واحد. تمام؟ أسعار الخلاطات شنو أسعارها؟ يعني مثلا هسه أنت عندك أبو ال 20 يطلع تقريبا سعره ب 750 ألف. أبو ال 30 يطلع تقريبا سعره ب 800 ألف. تمام؟ ثلاث سرعات. okay حبي. هاي واحد، اثنين، ثلاثة. المشبك مالك هسه اوديك هناك. عالم المشابك، عالم الانجر، عالم كل قطع غيارك موجودة. شوي ننتقل الثاني. تريد العجانات لو وين؟ هاي اسعارها؟ هاي نفس الشيء 30 لتر يطلع تقريبا سعره 800,000. هاي 30 لتر ب 800,000. تمام. بعد شنو عندك؟ اشري وانا حاضر. هاي كسرات مال فستق. اكو هذني جنباله وهاي، بس احنا كمشاريع بيتية غير جديد ما ياخذون عمي، ما يتعبون وما يدوخون. بالضبط. هاي الخلاطات هنا شنو اسعارها؟ هذا تركي 3 phase، تمام، 1 2 3. هذا يطلع سعره تقريبا يعني انت كذا بالمضبوط بالعراقي يعني تقريبا 5 ملايين و100. بس هذا تركي درجه اولى شركة التركي. عندنا مستعمل مجدد اثنين، هذا سعره يطلع اكثر من 2,300,000، بس شي درجه اولى من شركة اونكس. بالنسبة لها الخلاط؟ خلاط سوري يطلع سعره اكثر من مليون. كم لتر هذا؟ تقريبا 1,300,000. هذا هم سوري تشغيل واحد، بس عندك هنا استاذ محمد سرعة اولى، تمام، سرعة ثانية، ثالثة، رابعه. مالت المشبك وعنقر وخفافه. بالضبط. بالنسبة للعجانات اخوي؟ هذول العجانات مالت اهل الافران. الافران. هاي عجانه ام الكيس يطلع سعرها ب 5,700,000. انت عندك صناعة تركي التنتور هم استيراد. باوع اكو مالت البيوت هاي العجانه شفتها ام بالضبط صورتها. صورتها. عندك هنا عجانه كيسين، عجانه كيسين ونص، عجانه كيسين، تمام. ننتقل لهاي الافران. يلا بس خليني شوي افتح لك الاضويه. هاي هنا خطوط الانتاجية مالت الصمون الكهربائي. هاي هواي سالتونا عليها، شفتونا مرة اشتغل فيديو الخط الانتاجي. هذا بالنسبة للكواره والقطاعه. استاذ محمد العالم تتجي الموضوع انه اقل اليد العاملة، تمام؟ انت تعرف تقل اليد العاملة معناها يصير زايد ربح عليك. هسه هذا خط انتاجي مصمم، بس بنقص لافوفه موجودة هناك. شنو هسه محمد؟ هاي كفكرة بسيطه. نسد الصوت احسن. تمام، هاي قطاعه، كواره، لافوفه. شنو اسعارها اخوي ذني؟ هاي الكواره مال؟ اي، تقطيع وتكوير ولف. يعني الاسعار مو ثابته. حسب. بس احسب لك التقريبي، يعني تلعب 11 مليون و500. الخط كامل؟ خط كامل بدون عمال، بس عندك واحد يصفط، يخلي بالعربات ابو بالخماره. شوف، احنا شغلتنا الحلوة والاساسيه، احنا وكلاء هاي الشركة ساوث ستار، تمام؟ ابو النجم هذا الاصلي ب 10 بواري ستيل. شوف الشباب صاعدين كرام بحديتهم عليه، وانا هماتين عادي اقدر اصعد. ليش؟ لان اكو ثقة بهذا الفرن تكون عاليه. تليفون يمك. هاي الخانة الاولى، هاي الثانيه، هاي الثالثه. شلون؟ بعد اكو اكثر من هيك ضمان يعني؟ لا، ما فيش. ودقه. مكان. احنا شو نسوي؟ هذا مال خاسكي والحلواني والزيتون بالكلاله داخل. هذا احنا نعطي ضمان 5 سنوات. كثرة الطلب عليه سوينا بيه نظام مال بخار. هذا نظام البخار كله digital، ماكو manual. بالمناسبة هذا صار لنا 5 سنوات، 6 سنين ونص، 7 سنوات، احنا مو بايعين ولا مقياس حرارة له، عكس الافران الصينية يوميا نبيع. جداحته ما تبدل كلها، تبدل بيه هذا شلون ال nozzle شيء، شلون مالت الشمعة 500 بربع دينار، تمام؟ وسوينا بيه اربع طوابق. هذا الاربع طوابق مالته. شنو اسعارهن؟ احسب لك بالثواني بالمضبوط. هذا كان سعره بالمضبوط احكي، يعني نحكي ب 11 مليون وربع، بس احنا سوينا عليه خصم، واللي يجي من طرفك، تمام، اكيد يصير له السعر خاص، احسن من 11 مليون وربع يصير ب 9 750. هذا بالنسبة لهذا الفرن. بس يجي يقول يابا اني من طرف الشيخ. الشيخ، ويدق تليفون عليك، يكون يعرفك، اهم شيء. ان شاء الله. بالمناسبة ترى اكو فرن صيني بمليونين و750، بس احكي لك عن مكانه، شلون السيارة السايبه والسيارة التاهو او التشارجر. رانج. لاند كروز، هاي لاند كروز، تشارجر، تاهو. اي دقائق، يلا نبلش. هذا فرن دوار ماليزي. احنا دائما نسعى ونطمح للأحسن. للسلعة الزينة والاقتصاديه. مثلا مرات واحد ياخذ فرن شريكه من هو؟ ابو الغاز. هذا الموضوع بطل الناس. مثلا هذا الفرن استيراد من خاص، تمام؟ الواقع مالته تكون سرعتين، fast و slow، تمام؟ نظام البخار مالته شلال ايطالي، يعني شغل number 1 100%. هذا موجود عند افران بيكرجي وشيبق. هذا دي يشتغل بيه نصب الثاني، بعد تشوفه بعد فيديو لي قدام مباشرة. هماتين اشتغلوا بيه بدون حرق خبز. شوف، هذا معمل متكامل يجهز جملة بأطراف الحلة، باع الصمونة مالته. هذا الانتاج مالته اخواني. معمل متكامل مجهز 100%. باوع، شوف شنو اللي وياه، اكيد الخلاط. باوع باوع لي الفرن، اكيد ابو النجمة، وبي هذا مال كرواسون ومعجنات وما اعرف شلون، اللي هو هذا يكون شواء وتخمير، فوق شواء وجوا تخمير. استاذ محمد، هاي اعلان من الشركه، كل شيء تقدر تشتغل به، بس هذا مو شغل نازك، هذا مو شغل kettle 24 ساعة ما يطفى. عاشت ايدك. وهذا دائما يكون مكلف غالي هذا، فاحنا بسطناه بموضوع ثاني، سويناه single، تمام؟ 10 صاجات ونظام بخار، تمام استاذ محمد عيني؟ حبيبي، تمام. وشي حلو ومرتب واقتصادي و steel كليته. الشيتر شنو سعره؟ الشيترات هنا اسعار هسه، يعني بلشنا بخصم. شوف، هسه بالسوق اكو 60 سنتيم، احنا اللي عندنا 65 سنتيم، يعطيك صافي العجينة 60. ما يتعبك ب 58 و 59 سنتيم. يعني هسه اعطيك اسعار هنا انا وياك. وبهذا 50 سنتيم مثلا حلو بيتخلص انه انا خلصت تمام شغلي، المعمل مالتي ما ياخذ عندي مساحه. سديته تمام. هاي ايش تريده؟ okay معمل هسه عندي مساحة اتحرك افر يمين يسرى، ماكو اي مشكله. ايش تريده؟ هسه حبايبنا وصلنا معكم نهاية الفيديو، لا تنسون نعمل اشتراك بالقناة، الاعجاب بالفيديو، سووا share لاصدقائكم. اي شيء تحتاجونه راسلوني، راح لكم الانستغرام بالفيديو والفيسبوك مالتي شيف محمد سعد، وبكم خير وتدللون. تمام.